لنا بعض الحوارات يعني أنتم قلتوا ماهيش صحيحة وربما سترفعون قضايا. تعليقكم على ما جرى مؤخرا في هذه الحوارات والتصريحات عن الصحفية؟ هو راهو ثم محاولة نتاع استثمار اللي وقع في جربة باش الناس هذولا يحبوا يركبوا على الأحداث هذه، يحبوا يستغلوا. فهمتي؟ الكفاح له النضال نتاع أفراد العائلة هذه وعلى راسهم سي صالح بن يوسف، حبوا يستغلوها لمآرب خاصة. بقى أنت لمحت على شكون تكلم، ثم اللي يتكلم من واحد من عائلة بن يوسف معناها قد يكون فهمت لله هو مانيبيولي، ولكن في كل الأحوال باعتباري أنا أكبر واحد منهم، أكبر العميد فيهم، في كل الأحوال السيدة هذيا أو السيدة الأخرى اللي تكلمت راهو ما يلزموا كنفسهم، ما يلزموا حتى حد، ما يلزموش عائلة بن يوسف. باقي نعاود رانا سوم دي جون أبوليتيك، إني با كيستيون باش يقع استغلال من زيد او عمرو فهمت الله، او فهمت الله ثم حيل شيطانيه يعملوها هكايا فهمت الله باش وصلت سمعت ان قال لك ثم شكون من احنا كعائله بن يوسف مشاو غاديك يجربوا باش يحب يضربوا ويعملوا في رسول الله. معناها القمه هذه فهمت الله نتاع الخبط نتاع الجماعه هذوما ما نحبش نسمي انت الصحيفه ولا اللي هو انا مش باهي احنا الناس بعد على الشيء هذا. احنا الشيء الوحيد اللي نحبوا الامن للبلاد هذه، نحبوا تخيل البلاد هذه والسلام والعافيه. ولكن راينا حوارات يعني على الصفحات الاولى بتصور كبيره وانتم تنفيون. هذيك ثم قضيه باش نقوم بها انا شخصيا ضد الصحيفه هذه نسميها المغرب اللي تسمح نفسها باش تصور تصويره في الفيلم تاع مرت عمي حكايه سي مغرب هي زوجة مرت سي صالح. مرت سي صالح فهمتي؟ انا وياها البارح بعدها بعد ولدها وقت عندها واحد من اولادها موجود غاديك. انا اسكن نسموها انتم صحفيين الفوتوشوب هذا باش يبيع جريده يعني امور تجاريه. يعني الحوار ما تمش اصلا؟ مش موجود جمله ما تماش منه، كله منزل خيال، كله منزل خيال. وانا ناكد لك هذايا وباش نكتبوه باش نخرجوه باش نعملوا دي موتيف يغضوا بتاعهم. خدنا سنه في ولد عمي الاخر. يعني انا نحب نفهم سي زياد معقول لهالدرجه؟ لا هذا قدامك مشى. انا البارح انا وياه هذا ان ثبت، انا نقول لك هذا ان ثبت فهو عمل مدان. ونذكر اننا قبل الصحفيين التونسيين كل موقع عمليه نتاع تزييف للحقائق تدخلت وادانت هذا بقطع النظر عن الطرف اللي قام بالتجاوز هذا. سي زياد المشكله اللي رانا اليوم ماناش نتعاملوا مع شخص، سامحني سي عزيز سامحني، يعني ماش نتعاملوا مع شخص عادي. محمد والله نحب نقول لك حاجه، ان هذه الصحيفه نفسها في يوم من الايام كتبت افتراء وزورا وبهتانا. تعرف ايش قالت؟ قالت ان وزير املاك الدوله يقول بان اهالي سيدي بوزيد اعداء الثوره. هذه صحيفه تريد احداث الفتنه. خلينا نرجع يعني خلينا نكملوا الموضوع هذا. هذه فضاعات يعني وهذه تعاطي مش مع شخص عادي، يعني مع زوجة زعيم وطني. نعم. يعني ونجي ونحطوا صورتها على كبر الصفحة الأولى ونقولوا فما حوار، ثم سي عز الدين يقول لك راني مشيت لها وتؤكد لي بحضور ابنها أنه ما فماش حوار، بل أنه في قبل بداية الحصة أكد لي قال لي هي رافضة ملاقاة الصحفيين ومرأة مريضة. يعني هل نصل إلى هذا الحد يعني؟